Donc, la question numéro 15. La question numéro 15. كنا توقفنا la dernière fois مع comment insérer un objet word art. يعني كنبقاو ديما مع l'onglet insertion. Alors, question numéro 15. Insérer une forme automatique de type étoile et bannière, puis choisissez étoile à 24 branches. Dessinez l'étoile et choisissez ensuite la couleur orange pour le remplissage, puis ajoutez le nombre 2598 au centre de l'étoile. La forme اللي كنتكلموا عليه غنشوفوا دابا التكست فينال هو هاد ليطوال اللي عندنا هنا. هادي لو تيب ديالها هادي ماشي ايطوال سامبل، هادي فيها 24 برونش. التكست اللي مكتوب فيها هو 2798 2598. من بعد غادي نشوفوا كومون انسيري لي فلاش، كومون لي دو فلاش اللي عندنا هنا. الوغ دابا نبداو مع الكيستيون 15 اللي هو ليطوال، والكيستيون 16 و 17 هما هاد لي دو فلاش. بوغ انسيري اون فورم يعني نبقاو ديما مع لونغلي انسيرسيون. كنبقاو ديما مع لونغلي انسيرسيون، يعني كنمشي للانسيرسيون وكنتشاشي على ليكون فورم dans le groupe illustration. Alors الفورم حنا اش من ايطوال؟ قالك ايطوال دو تيب ايطوال اي بانيير. اش من ايطوال 20 عندنا 12 برونش 16 اي 24 ايطوال ا 24 برونش. الوغ تكليكي على الفورم وكتكليكي في البوزيسيون اللي انت باغي تحطو. هنا يمكن لك تكليكي تكبروا واحد الفورم شويه يكون كبير ماشي بزاف. الكولور اش من كولور عندنا؟ كولور اورانج. لاحظ معايا كتسيليكسيوني الفورم كتبان عندك فورما لونغلي فورما في لوتي دو ديسان. الوغ هنا عندنا لو رومبليساج دو فورم. رومبليساج دو فورم كيبان لك هنا واحد ليكون ديالو بحال واحد مثلا صح التعبير بحال واحد السطل ديال الصباغه شتو ولا لا، يعني باش نلونو كتكليكي وكتشوازي الرومبليساج de forme. La couleur de remplissage, je mets une couleur orange. Normalement, orange ou orange. Normalement, ce sont des couleurs accentuées. Couleur orange. Ou bien choisir maintenant orange. Orange. Or. Orange. Orange accentuation 2 par exemple. الوغ دابا اش غادي نسيزي واحد نقدروا نشوازي لا كولور اورانج با بروبليم، يعني على حساب كل واحد. اش غادي نموديفي دابا؟ خاصني نسيزي فيه واحد التكست. لاحظ معايا بوغ سيزي واحد التكست في الفورم يعني سيفي دو كليكي دو كليك نكتب مباشره شحال 2798. لاحظ معايا 2798 كيفاش مكتوبه في التكست فينال، يعني هي كتبان اون غرا ولا كولور نوار متفقين اون غرا او بيان لا كولور نوار، وكاينه فاش في السونتر ديال ليطوال. وحتى لا طاي غادي نحاولوا نكبروا لا طاي. نعاود نرجع يعني لا شفنا في لي فيديو اللي سبقوا لا ميزون فورم دي كاركتير كتسيليكسيوني ولا سوا كتخدم بهذا الباليت المباشر اللي عندك هنا ولا كتمشي لاكاي جروب بوليس. دونك اش خاصها تكون؟ خاصها تكون اون غرا متفقين، وخاصها تكون لا طاي. نحاول نكبر لا طاي شوي 16. ناخذ لا طاي 18 et changer la couleur. اش من couleur par exemple choisir la couleur noir ولا bien نخلي الكولور ندير لا couleur noir. وهذا نحاول نكبر هاد ليطوال شويه مزيان. هذه هي ليطوال. مازال عندنا لاحظ معايا هنا نقدروا نبدلوا لو تري ديالها ولا هذا الخط ديالها شتو هاد لا كونتور ديالها نقدروا نبدلوا لي لا كولور ديالو. الوغ كتسيليكسيوني الفورم اللي عندك هنا. عندك واحد هنا نمشيو نقدروا نموديفيو كما قلنا لا كونتور دو فورم. اش من تقدر تشوازي اش من كولور؟ نقدروا نشوازيو باغ اكزومبل لا كولور
vert. نقدروا نزيدو في l'épaisseur ديالو. ها هو l'épaisseur. par défaut هذا l'épaisseur. اي فوالا. دونك هذه هي لا فورم ولا ليطوال اللي حنا رسمناها اللي هي 24 برونش. كنمشيو ديما لونغلي انسيرسيون وكتكليكي على فورم وكتشوازي الفورم اللي انت باغي. الوغ فيشي انregistré. On passe la question suivante.